السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد ووصفه جديده على قناتي وقناتكم يوميات الياس. وغيت اليوم ان شاء الله غنصاوب معكم بريوات ديال الحوت بواحد الطريقه وبواحد المقادير اللي هما كيعطيوها واحد البنه رائعه. وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك ونبداو في الوصفه ديالنا. هنا عندي كميه ديال يعني كيلو لارو ديال الحوت الابيض، عندي الكالامار وعندي الكروفيت. هنا العطريه عندي القزبر، معلقه صغيره، معلقه كبيره ديال التحميره، الملحه، معلقه كبيره، معلقه ونص كبيره ديال العطريه ديال الحوت، قزبر ومعدنوس والثومه، لا موطارد، صوص بيكونت والصوجا. هنا غادي نبداو بسم الله. ضفنا العطريه ديالنا مع القزبر ومعدنوس والثومه، نضيفوا عليهم هاد المعلقه ونص ديال عطريه الحوت الا متوفره، من الاحسن ما متوفراش نقدروا نستغناو عليها. هنا غنديروا صوص بيكونت وغنديروا هنا واحد المعلقه كبيره ولا معلقه ونص كبيره ديال صوص الصوجا وجوج معالق كبار ديال لا موطارد، معلقه كبيره كيف ما شفتوها معايا ديال الزبده، وغادي نعصروا هنا واحد الحامضه وغادي نخلطوها بطبيعه الحال بيدينا ولا بالمعلقه. انا كيف ما كنقول لكم كيعجبني نخدم بايديا. وغادي نضيف عليهم الكالامار والحوت الابيض والكروفيت. ما غنحتاجوش نطيبوا كل حاجه بوحدها، كنخلطوهم كاملين كيف ما كتشوفوا معايا. رانا ما درتش الزيت دابا، هانتوما غتشوفوا يعني غير مع ديك العطريه، وغادي نخلطها هكايا مزيان حتى غادي تجانس ليا هي وديك العطريه. انا ضفت الزيت تقريبا واحد المعلقه كبيره حقاش ضفنا الزبده. وصدقوني الزبده مع ديك لا موطارد كتعطي واحد البنه فنه. هنا راه درتهم فوق من البوطه يتشحروا. هنا خديت الفيرميسيل وعندي الشامبينيون نوار، غادي نديرهم يتسلقوا وغادي تشوفوا معايا كلشي فوق البوطه ان شاء الله. هنايا ها هي يعني الحوت ديالنا ها هو بدا كيتشحر، راه ما ضفت ليه لا ما لا والو. شوفوا راه هو يطلق داك الماء اللي هو فيه صافي، وغادي نخليه. هنايا ها هي عندي الفيرميسيل درت معاه شويه ديال الملحه وشويه ديال التحميره وغادي نخليها تغلى، ومن بعد غادي نطفي عليها. انا بالنسبه ليا كنديرها في الماء بارد وكنديرها فوق من البوطه، ما كنخليش حتى كيغلى الماء وكنرميها فيه. هنا عندي الشامبينيون نوار. شامبينيون نوار من طبعه راه نتوما عارفين يعني ملي كنديروه في الماء راه كيزيد يتنفخ. يعني ها هما هادشي كله عندي هنايا فوق من البوطه ان شاء الله راه كيطيب. ملي وصلتوا معايا لهنايا نعاود نذكركم باللايك، واللي اول مره كيزوروا القناه مرحبا والف مرحبا بكم. ما تنساوش تشاركوا وتفعلوا زر الجرس باش يبقى دائما يوصلكم الجديد والتعليقات الزوينه والمحفزه ديالكم. هنا الشامبينيون بعد ما يعني حتى هو يغلى شديتو صفيتو وقطعته. الفيرميسيل حتى هي راه هي قطعتها بالمقص، يعني قطعتها طريفات صغار كما كتشوفوا. وهنايا الحوت ديالنا من بعد ما طاب غناخذ هنايا بانيو ولا قصريه اللي متوفر عندكم. كنحاول نخوي هنايا باش يبان لكم معايا. غادي نضيف القياس، وهذيك الفيرميسيل اللي شفتوني نقصتها راه انايا ضفتها في الاخير. انا ضفتها في الاخير. جاتني شويه يعني جاتني شويه يعني العماره كاينه ولاش غادي تبقى تضيع وانا نضيفها. غير هي انا من كنفضل ان تكون الفيرميسيل مع ديك الحوت كتكون شويه يعني ماشي الفيرميسيل غالبه على الحوت، فهمتوا كيفاش؟ صافي. هنايا خديت الورقه، عندي هنايا كيلو ديال الورقه غنقطعها على هذا القياس هذا. هانتوما غتشوفوا غادي نبقى نشد العبار وغادي نكمل. وصدقوني راهم كيجيو زوينين، والبنه ديال لا موطارد كتجيهم خطيره زوينه بزاف. هنا من بعد ما قطعتهم هنا خديت واحد الزويته درت فيها شويه ديال التحميره وشويه ديال عطريه الحوت باش غادي نبقى نستعملها في الورقه. هنايا بديت بسم الله في العماره ديالتي بهذه الطريقه وغادي نبدا نلويها معاكم. انا كنحاول باش تشوفوا معايا مزيان. هنا خديت شويه من ديك الزويته اللي شفتوها معايا من قبل صافي ورشيتها هكا في الورقه وغادي نبدا نلوي البريوه ديالنا. هنا غادي نزيد واحد شويه جاتني خاويه وغادي نكمل الطي ديال البريوه ديالنا. وهنا راه حاطه حدايا واحد الزويف راه غتردوا البال كنبقى مسح فيه ايديا، زيف يعني خاص بالمطبخ. وكنستعمل انا كنستعمل الزيوفه بزاف كيف ما كنقول لكم. انا كنحاول يعني كنستعمل ايديا كنلقى فيها راحتي صراحه صافي. وكنكمل بهذه الطريقه هذه غندهن هكا بزويته وغادي نجمع البريوه. وها هي بريوتنا واجده، شفتوها كتجي فنه. عرفتي فاش كتكونوا كطيبوا داك الحوت مع ديك العطريه وكتذوقوه
راه ما كتسخاوش به، عرفتي راه واحد البنه وواحد المذاق واعر، كيجي زوين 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 بزاف. وهاد الطريقه انا هذه الصراحه ولات معتمده عندي بزاف الصراحه. جربت نطيب كل حاجه بوحدها وندير كل حاجه بوحدها، ولكن هاد الطريقه هذه راها كتجي زوينه وكتجي يعني سهله وعمليه. صافي غادي نطوي البريوه ديالي على هذا الشكل هذا، ندير هنا شويه ديال الزويته، وها هي البريوه الثانيه واجده، ونكملوا البريوه ديالتنا الثالثه حتى هي ان شاء الله. ونمسح يديا كيف ما كتشوفوا، ونبدا معاكم عاوتاني هاد البريوه هذه هنايا. نعاود نذكركم باللايك، ما تنساوش شحال من وحده كتشاهد الفيديو حتى للاخير وكينساو ما يديروش اللايك. ديروه دابا وكملوا معايا الفيديو حتى للاخير وتشوفوا الطياب ديالهم كيفاش كيجيو وفاش طيبتهم. هنا هما البريوات وغادي نكمل ان شاء الله. غادي نحط لكم باذن الله فيديو خاص غير خاص بالطي ديال البريوات ان شاء الله باذن الله غنحطو ان شاء الله. هنا غادي نكمل، هنا راه درت هذه الكميه ووريتكم، وغادي ندخلها للمجمد ونكمل الكميه الباقيه ليا، وغادي نعاود نرجع معكم هنا من بعد ما كملت الكميه الباقيه ليا. خرجت ليا تبارك الله، يعني ما حسبتش الصراحه، ولكن خرجت ليا كميه زوينه لا باس بها، الله يجعل البركه. هنا غادي ندخلهم للمجمد وغادي نعاود نرجع معكم ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش ديال البارطاج باش تعمل فائده على الجميع، واللي كيزوروا القناه اول مره مرحبا والف مرحبا بكم الدار داركم. ما تنساوش الاشتراك وتفعلوا زر الجرس باش يبقى دائما يوصلكم الجديد. بطبيعه الحال الى عجبكم المحتوى ديال القناه، والمحتوى ديال القناه راه زوين وهادف ونقي، على هذا الشيء كنقول لكم تشجعوه باللايك والبارطاج. من بعد ما يعني خرجتهم من الكونجيلاتور غنستفهم في هاد البواطات. هاد البواطات عندي زوينين وكنت خديتهم، اش غنقول لكم هذه مده وصدقوا لي زوينين وما كرهتش شكون لقيتهم، ولكن يعني ما كنلقاش بحال هذا الشكل هذا. كنت خديتهم واحد اش غنقول لكم تقريبا تكون واحد 8 سنين تقريبا دابا. كنت خديتهم ب 13 درهم، ولكن راه صدق البلاستيك ديالهم فن، صدق واحد البلاستيك ديالهم زوين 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 ورائعين الصراحه، عجبوني بزاف. ملي قلبت عليهم ما عاودتش لقيتهم، كنلقى يعني العادي كيف ما كتشوفوا، ولكن هذا الشكل هذا ما عاودتش لقيته. صافي كنحاول نستفهم شويه، يعني البريوات خاصك تستفوهم باش يجيوكم قادين، ما ياخذوش لكم مساحه كبيره في البواطه ولا في السوبيره بحال هكايا. يعني كنحاول نستفهم معكم وتشوفوا الطريقه ديالهم. مره كندورها هكا، مره ندورها هكا، حتى كنعرف كيفاش نحطها. صافي هنايا ها من بعد ما يعني حطيت هاد البريوات هادو، خليت واحد الكميه اللي انا غادي يعني نطيبهم معكم، وغتشوفوا فاش ان شاء الله غادي نوجدهم وشوفوا الشكل ديالهم رائعين. طويه سهله ماهله وعمليه بالنسبه يعني للمبتدئات، راها سهله ماهله. وغادي نحط لكم كيف ما قلت لكم فيديو ان شاء الله خاص غير بالطي. هنايا خديت الاير فراير، خديت الاير فراير يعني اللي دايره بحال الفران، ولكن هي راه مقلاة كهربائيه. الصراحه انا جربت فيها شحال من حاجه وعجبتني بزاف. وهنايا راه انا طيبت فيها البريوات، خداو معايا 3 ديال الدقائق بالضبط، 3 ديال الدقائق بالضبط. يعني ملي غنخرجهم من المجمد وغادي نطيبهم غياخدوا 5 ديال الدقائق. ها نتوما كتشوفوهم جاو رائعين وزوينين. كيف ما كنقول لكم ما دايراش اشهار لهذيك لا مارك، انا وريتكم غير لا مارك، يعني الماركه اللي انايا خديتها، ولكن صدقات ليا زوينه الحمد لله. وهادو البريوات ديالنا من بعد ما وجدوا قدمتهم معاكم. كنتمناهم ينالوا الرضا والاعجاب ديالكم. جربوهم بهذه الطريقه وما غاديش تندموا عليهم نهائيا. ملي تجربوهم بهذه الطريقه خليو ليا التعليقات ديالكم الزوينه المحفزه، وشكرا عليها بزاف. والهلا يخطيكم والهلا يخطي جميع الاخوات والاخوان. شكرا على الدعم ديالكم، وشكرا على المشاهده، وشكرا لكم بزاف. وتحيه مني صادقه لكم من القلب الى القلب. نعاود نقول لكم مبروك عواشركم بالصحه والسلامه، وبكل ما كتمناو ليكم ولوليداتكم ولعائلتكم ولخوتكم ولحبابكم بالصحه والسلامه. الله يشافي كل مريض، والله يرحم موتانا وموتى المسلمين، والله يرزق وليداتنا ووليداتكم الرفقه الحسنه. دائما طلبوا للوليدات الرفقه الحسنه. ما كنسخاش بكم. فيديو معكم وهذا، نتلاقاو فيديو قادم باذن الله. قناتي وقناتكم يوميات الياس وغيتا.